السلام عليكم الزلفلاون. ان شاء الله الفيديو تاعي تلقيكم بخير وعلى خير. ان شاء الله الفيديو ندير وقتي بخير وعلى خير. السيني وقتي la recette typiquement kabyle، typiquement القبايل. سعر المقارون ذا سكواف المقارون هذا نوية نستخدم القاقينيا الى قضية غير بسطوحينيا. ها لازم هذه النوعية تاع المقارون رقيق. كاين من زمان كاين هاد النوع من المقارون في في الحوانت. نديرو بالخضره، بالخضره ماشي الخضرة بصح ماشي الخضرة زايدة على الاخرى، لا لا لازم يكون متساوية. حبه بطاطا، حبه جزر، حبه courgette، حبه فلفل. فلفل انا راجلي اللي يحبها، انا ما نحبهاش normalement، ما نديرهاش حبه فلفل ما نحبهاش. تك ترزقي تك ترزقي المرقه تحبي غيرها. المرقه تاعك تولي كيما نقولوا مرة تدي المرارة للمرقه، mais بصح راجلي يحبها. bon نروحوا للمقادير. قلت نكملوا. عندي بصله moyenne مقطعه، كلشي مقطع رقيق. voilà حبه بطاطا، حبه courgette، حبه جزر، حبه بصل. عندي هنا حميصه، شوفوا عندي حميصه هنا، عندي حميصه، عندي حبه فلفل، عندي شوية زيت، شوية ملح، شوية طوماطيش مصبره، وهذا فلفل. درتو دوك تشوفوا الفيديو. الفيديو المقبل راح يكون كيفاش درت هاد قرناسي فلفل وجدان. نخدميه كي les sauces وبيصار، نخدميه ديك المقارون نديروه هكذا. هذا هي هذا طوماط، هذه طوماطيش قرناس طوماطيش برتشة، نديروها في الصيف، نديروها في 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 شميسه باش تولي هكذا. بصح ما نكثروش الملح للمرقه، خاطر هادو راهم مالحين، parce que هادي طوماطيش مالحة. انا درتهم في الماء bien sûr، غسلتهم قبل ما نديرهم، راني درتهم هنا. كيفاش جا الفلفل تاعي كيفاش ولا، هاي نلقى راسي فلفلي وجدر يقور هذا دا قوران، parce que وين يدي في غادا زكوا، parce que اللي فلفل ني غيقرو حنا ال marron orange هذا نو زكوا ماشي ديفا وين وين يقرو حنا moitié orange moitié rouge، c'est pour ça يدفع la couleur هكا يخلع مدارة. هذا هذا هات الطوماطيش نيا ماشي يدفع. هذا الطوماطيش نيا قارص طوماطيش برتشا كي تيدو في قرناس نسكري تسلملح نسكري هني يطيش وفي غد زيكنيا نخدميت هكايا يطيش نسكريت يطيش. وبعد تكرت كما حمان باش تكسدوك الملحنيا ناضيش كي شي طوح يتقرا غريت كان كني كثير توري سردقت كان قرات كني ويناتي الفنه نكثر في الغاز اللي غمتي هذيا. فوالا انا ريحت في الغاز سحما يغدمان تشج غير تحبي غير يعني تقلو حوله قلو غير directement السميره امان. ها voilà نخليها نخليه يطيب هنا، ما نديرش بزاف شورورو bien sûr، لازم تجي normal كاملة. نخليها تطيب هكذا على غرضها. نروحو نديرو الماء باش نغلي هذاك المقارون. نوليو هنا المقارون تاعي طيبته هكذا في الماء. شوفوا المرقه راهي طيب. دوك نحط هذه المقارون داخل المرقه. voilà شوفوا درتها داخل المرقه. دوك نخليه تغلي شوية، كلشي طاب هكايا. نخليها تغلي مرة ولا مرتين ومن بعد نشوفوها في الطبق التقديم. المقارون تاعي ما شاء الله شوفوا كيفاش جاني. درت له شوية حشيش مقطفه اذا حبيتو. شوفوا رايحة ندير هنا داخل شهيتكم في الجنة. هاي المقارون تاعنا كيفاش نديروه، مقارون قبايل من بكري كاين هذا الطبق. بصح قلت لكم هذيك انا ما نحبوش بالفلفله، راجلي اللي يحبو بالفلفل. مرقه حمراء نشوفوا هاي هذيك الطوماطيش. voilà هكذا، ومن بعد نسقيو بالزيت الزيتون. هكذا ناكلوه بزيت الزيتون. شهيتكم في الجنة. نقول لكم إلى اللقاء في الوصفات القادمة إن شاء الله. مع السلامة.